عليكم. كيبدا الفيلم ديالنا في واحد المسبح اللي جا الموظف ديال المسبح ودار واحد الاعلان باللي غيسدوا داك المسبح مؤقتا على حساب الاجازة ديالهم. هنا كنشوفوا واحد الدريه سميتها كلير اللي كانت جات عندها المسبح الاخت ديالها اللي كانت في واحد المدرسة كيعلموهم كيفاش ينساو المخدرات من بالهم. هنا كنشوفوا واحد الموظفة اللي ديما كتشفر الفلوس من المخزن ديال اللي كيحطوا فيهم الحوايج ديالهم. هنا جا عندها المدير وشافها وكان حصلها دابا المرة الثالثة، قال لها غتمشي تسيقي داك la piscine وغتمشي بحالك لانك اخر مرة غتجي هنايا. هنا المدير بدا كيعلم الناس باش يخرجوا من داك la piscine. هنا كلير بدات كتقلب في الشكاره ديالها لانها ما لقاتش الخاتم ديالها ديال الزواج اللي كان من الالماس. هنا هبطت القاع ديال la piscine وبدات كتقلب على داك الخاتم، ولكن لقاتو واحل في قاع la piscine فداك القادوس. هنا المدير شاف la piscine خاوي وورك على واحد الزر باش يتغطى la piscine، وملي كيتغطى راه ما يمكنش شي واحد يحلو من غير المدير الا كان عنده الساروت. هنا كيشوفوا باللي راه تسد عليهم la piscine، وملي طلعوا خافوا بزاف وعرفات باللي راه هاد الزجاج ما غاديش يتهرس باي طريقه لانه قوي بزاف ومضاد للرصاص. هنا يبداو كيقلبوا على اي حاجة باش يهرسوا بهذاك الزجاج. هنايا كان واحد الفتحة ولكن الايد ما تقدرش تخرج منها مع داك همايا. هنايا واحد شوية كلير جاها واحد الصداع في راسها لانها ما قدراتش تصبر. هنايا هبطات ختها وجبدات داك الخاتم وقالت ليها انا كنغير منك لانني انايا في السبيطار وانتي مزوجه بواحد لاباس عليه. هنايا تعصبت منها كلير وقالت ليها انا راه فيا الدوخه ما نقدرش نصبر على هذا الشيء كامل. هنايا المسبح كنشوفوه تسد والخطيب ديال كلير بدا كيعيط ليها وما كتجاوبش، التليفون ديالها كيصوني ولكن ما كتجاوبش. هنايا جاها واحد الصداع في الراس ديالها وقالت لها اختها مالك؟ هنايا قالت ليها راه فيا مرض السكر من 3 سنين دابا. قالت ليها وعلاش ما قلتيهاش؟ قالت لها انا ما كنبغيش نقول الحاجة لانني انا متعوده على هذا الشيء. هنايا تعصبوا الخواتات وبداو كيتضاربوا على هذا الشيء. هنايا مشات وبدات كتوسع في ديك الثقبه اللي كانت الفوق في داك الزجاج بواحد البلاستيكه. هنايا قالت لها اختها كلير خاصني ضروري الحقنة ديال الانسولين اللي ما كانتش عندي راه نقدر نغيب في هاد la piscine. هنايا كنشوفوهم غاديين لان واحد الخديمه جات وبدات كتشفر لهم فلوسهم وطفات كاع الكاميرات باش ما يشوفوهاش باللي هي هزات الحقيبة ديال كلير وهزات منها الفلوس وهزات منها carte guichet. قالت لهم الا بغيتوني نعتقكم خاصكم تقولوا لي الكود. هنايا ما عليهم غير يقولوا لها الكود. هنايا قالت لهم وسربي وسربي وراني غاده بالزربه باش نعاونكم، الا ما قلتوش لي غنبقى هنايا. هنايا ما عندهم ما يديروا. قالت ليها كلير الرقم ديال البطاقة بالجهد وقالت لها اختها ما تقوليش ليها. هنايا الخدامة قالت ليها المهم انا غادي نمشي باش نجبد الفلوس عاد نجي عندكم، ولا كنتو كتكذبوا عليا. هنايا تصدموا وبداو كيحضنوا في بعضياتهم باش يدفاو لان البرد كان قارس ديال الماء. هنايا هبطات خت كلير باش تشوف القادوس واش غيتحل ولا لا. هنايا ملي طلعات شافت ختها بدات كتهلوس وبدات كتفقد الوعي لانها ما ضربتش البراء ديال الانسولين. هنا جات عندهم الخادمة وقالت لهم انايا ما غاديش نحل عليكم نتوما كذابين وكاين في البنك غير 80 دولار، انا كنت باغا شي حاجة اخرى لانني عندي الديون ولادي صغار وراجلي كاين في الحبس، انا باغا الفلوس، انا كنموت على الفلوس لانني خصني نعيش ولادي وخصني نعيش حتى انايا. هنا قالت ليها غير حلي لينا راه غادي نعاونوك والله ما نقولوا لشي واحد هادشي اللي درتي لينا. هنا قالت لهم ما تبقاوش تقولوا ليا. هنا قالت ليها هبطي عندي باش نسمعك اشنو غنقول لك. هنا فاش هبطت عندها تقبات ليها ودنها بهذاك البلاستيك اللي كان عندها، وهنايا تعصبات منها بزاف وبدات كتغوت عليها ومشات باش دير ليهم الموجات ديال الكلير باش يموتوا في البلاصة. هنايا ما قدروش يتنفسوا بذاك الكلير لان بنادم ما كيخليهش يتنفس. هنايا فاش جات الخادمة تخلعات وعرفات داكشي راه خطير. هنايا مشات حبسات داكشي وملي رجعات قالت لهم انا راه غادي ندمكم على هادشي اللي درتو ليا، انا تقبوا لي ودني. قالت لهم باللي غتعطوني الخاتم ديال الالماس ولا غادي نقتلكم. هنايا ما كانش عندها كلير شي اختيار اخر لانها تعذبات وعيات. عطاتها الخاتم واحد شوية. الدريه بدات كتحس بواحد الهلوسه. في واحد الوقيته حسات براسها باللي تحل داك la piscine وجا خطيبها وعتقها. ملي عتقها ما لقاتش ختها كاع. واحد شوية فاقت، ملي فاقت لقات ختها باغا تقتل راسها، باغا تنتحر. شدات داك البلاستيك وحطته على عنقها وباغا تذبح راسها. هنا جات كلير وعتقتها وبدات كتعنق فيها وكتقول لها انا عزيزه عليا نتيايا. كنشوفوا الخدامة هنا كتشوف الخاتم. واحد شوية بدا كيصوني تليفون ديال كلير، هزته الخادمة وقالت لها ها هو واحد راجل كيصوني، شنو بغيتيني ندير لك هنايا؟ هنا بقات كدوي معاهم وكتقول ليهم انا ما درت لكم والو، ولكن راه بغيت نخرجكم، انتم خفتكم لا تقولوا عليا شي حاجة نصدق عاوتاني مشدودة في الحبس عاوتاني. هنايا فرحوا وقالت لهم راه غادي نمشي نحل عليكم. هنايا ملي مشات جهاز التحكم ما بقاتش عاقلة كيفاش كدير لانهم بدلوا التحكم. هنايا جات عندهم وقالت لهم راه ما عندي ما ندير لكم لان التحكم راه بدلوه، اما انا كنت باغا نعتقكم. هنايا جات وقالت لهم انا راه غادي نمشي، ما باغاش ندخل الحبس. واحد شوية كلير بدا كيغمى عليها لانها ما خداتش البلا ديالها ديال الانسولين لانها مريضه بالسكر، ولا ما خداتهاش راه غادي تموت. هنايا ختها هبطات لتحت ومشات لهداك القادوس وبقات كتجر فيه كتحاول معاه باش يتحيد، وفي الاخر تحيد. ملي تحيد طلعات الفوق وشافت ختها باللي مغيبه وما قدراتش تفيق لانها ما قدراتش تاخذ البرا، وعطاتها واحد التنفس الاصطناعي باش تفيق شوية. وفاقت شوية، شدات داك القادوس وبدات كضرب بيه الدجاج وتحل، وبدات كتهز في ايدها كتحل بها ولكن تجرحات. هنايا خرجت ختها وخرجت حتى هي وجات عندهم الخدامة وهازه واحد الفردي في يديها وقالت لهم نتوما يا خاصكم تموتوا لانكم غادي تبلغوا بيا البوليس وغندخل الحبس وغنخلي ولادي. قالت ليها حنا ما دايرين لك والو، وعطاتهم الخاتم ديالهم وقالت ليها خت كلير سيري بحالاتك هربي قبل ما يجيو البوليس. هنا عيطت l'ambulance وعيطت البوليس والخدامه مشات وهربات وما قالوا على شي حاجة. هنا جاو l'ambulance وجاو البوليس وفي الاخر هزوهم بجوج ودوهم للسبيطار باش يتعالجوا. بالتالي هنا كيتسالى الفيلم ديالنا.